واخيرا الفيديو ويست ليكيفالونس دي ديبلوم. الوغ باش كدير ليكيفالونس اول حاجه كتمشي للسيت ديال ويست تو دو كريي ان كونط. كتخلص ديك الساعه واحد 1500 درهم على كرياسيون دو كونط. اون فوا سي في كتعمر المعلومات كامله راه سي فاسيل افير. كيعطوك واحد لو كود، هاد الكود غتحتاجو في الاخر، وكيعطيك واحد الفيشي بي دي اف. فيشي بي دي اف كتدوا لامبريمي على حساب لو نومبر دي زيتابليسمون اللي قريتي فيهم. باغ اكزومبل انا قريت في ليسي ابارتير دو ليسي اي لو اف بي تي، قريت فيهم بجوج. الوغ جي امبريمي دو فيشي بي دي اف، مشيت للليسي عندي لو ريلفي نوت انا باغ اكزومبل كنت محافظه عليهم. الناس اللي ما عندهمش تقدر تدومونديهم من الليسي. هذاك لي ريلفي نوت يكونوا كاشتي سيني اون فرونسي، حطيتهم في لوفلوب مع هذاك الفيشي بي دي اف اللي خصو يعمروا لكم المدير. هذيك لونفلوب كتسد وكتسينا وكتكاشطا على لا فيرميتور ديالها، على السده ديالها. حتى هي توجور لي كاشي خصهم يكونوا اون فرونسي و نورمالمون. الوغ قلت لكم كتاخذوا لي ريلفي نوت كاملين بثلاثه ديال 5 6 بكالوريا، كيتحطوا في لونفلوب مع الفيشي بي دي اف اللي كيعمر لكم المدير. كتسد لونفلوب سور لو كاشي يكون اون فرونسي. وكيف ما قلت لكم هاد القضيه مهمه بزاف، خصو يكون لو كاشي اون فرونسي، سي تري تري امبورطون. كتاخذوا لونفلوب كديروا لا ميم شوز، كتخليوها ابار، كتمشيو لي زيتابليسمون اخرين اللي قريتي فيهم حتى هما كيديروا لكم نفس العمليه. داك لو فيشي بي دي اف خصو يعمر عندهم افيك لي ريلفي نوت. كتاخذوا لي زونفلوب اللي جمعتو، كتشريو انفلوب كبيره كتحطوا فيها لي بتيت انفلوب ديال لي زيتابليسمون اللي قريتو فيهم، معاهم لي كوبي ديال لي ديبلوم. انا درت دي كوبي عاديين صراحه، ماشي دي كوبي كونفورم او كوا كو سوا، غير دي كوبي نورمال. درنا سدينا لونفلوب كبيره، في لو دو ديالها حطينا لو كود اللي تعطانا لور دو لا كرياسيون دو كونط و لادريس ديال. الوغ قلت لكم ابري ما كتجمعوا لي بابي ديالكم كديروا دي كوبي ديال لي ديبلوم في لا غروند انفلوب، وفي لو دو ديالها ديروا لو كود مع لادريس ديال ويس كاينه في اونتاريو نورمالمون. وكتصيفطوه احنا نورمالمون صيفطناها في الدي اتش ال. الدي اتش ال كتعطيك لا بوسيبيليتي دو تراكي هذاك لونفوا او لو كول اللي صيفطتو، كتعرفوا فين وصل وامتى وصل، ويعني سي بلو فيابل. بور لو كو ديال هاد العمليه كامله صافي تقدر تطلع لكم حتى ل 3000 3500 درهم على حساب لو نومبر دو بيرسون اللي كاين في لا فامي. حنا اون ايتي فامي دو 5 بيرسون، درنا صدير ليكيفالونس دو 2 بيرسون، طلعتنا تقريبا 3000 et quelques. Voilà, هذا هو l'équivalence des diplômes. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à m'envoyer en privé ou à laisser des commentaires. Merci.